جاسوسة جمعت من التناقضات ما لم يسبقها إليه جاسوس أو عميل، فهي كانت فتاة كورية شمالية مشبعة بأفكار ديكتاتورية بيونغ يانغ، ويداها ملطختان بدماء 115 شخصا قتلتهم بدم بارد، لكنها هي ذاتها اليوم أم حنون وامرأة ومواطنة صالحة في كوريا الجنوبية، بعد أن غفرت لها سيول جريمتها وعفت عنها، بل حتى أنها منحتها جنسيتها. إلا أن المواطنة الكورية الجنوبية الصالحة اليوم لم تغفر للفتاة الكورية الشمالية ما فعلته قبل أكثر من 30 عاما، عندما زرعت قنبلة على طائرة مدنية لكوريا الجنوبية في عام 1987 قبل دورة الألعاب الأولمبية في سيول التي نظمت عام 1988. فالجاسوسة السابقة كيم هيون هوي التي بدأت حياتها كممثلة مراهقة ما زالت اليوم وهي على أبواب 60 عاما ترى أشباح الضحايا تطاردها في كل مكان. إليك قصة أغرب جاسوسة في العالم. الممثلة الجاسوسة. في 27 من يناير من عام 1962 ولدت كيم هيون هوي في بيونغ يانغ لأب دبلوماسي، قبل أن تنتقل وهي طفلة إلى كوبا برفقة عائلتها، حيث كان والدها يعمل بسفارة كوريا الشمالية في هافانا. تفوق هوي في دراستها جعلها محطا للأنظار من قبل طاقم السفارة، حتى أن اسمها كان يذكر بالتقارير الاستخباراتية المرسلة إلى بيونغ يانغ. وما أن عادت هوي إلى كوريا الشمالية حتى وجدت الكثير من الأمور المرتبة مسبقا لها لتدرس التمثيل بالتزامن مع تعليمها العادي. لم تدرك هوي حينها أن القضية ليست حسن طالع كما ظنتها، بل خطة متكاملة وضعتها استخبارات كوريا الشمالية لتجنيد الفتاة. بدأت أولى نظرها حين فوجئت هوي بأن يطلب منها تأدية دور البطولة في أول فيلم ملون من إنتاج كوريا الشمالية، حيث لعبت دور فتاة هربت مع عائلتها من كوريا الجنوبية إلى الشمالية لتكريس دعاية بيونغ يانغ بأن الكوريين الجنوبيين يعيشون بفقر وعوز، بينما يعيش الشماليون برغد عيش في ظل حكم الدكتاتور كيم إل سونغ حينها. وبعد تخرجها من المدرسة الثانوية بتفوق، دخلت إلى معهد بيونغ يانغ للغات الأجنبية لدراسة اللغة اليابانية، وخلال سنتها الدراسية الثانية تم إخبارها صراحة بأنه تم تجنيدها في سلك الجاسوسية لصالح استخبارات كوريا الشمالية، إذ استدعيت إلى مكتب مسؤول عسكري بارز والتقت هناك عضوا من الحزب الحاكم لتدخل على الفور في فترة تدريب انتهت منها وهي تحمل اسما جديدا، حيث تم إرسالها للتدريب في الخارج باستخدام جواز سفر مزور يحمل اسم مايومي هاشيا. فتمكنت من اللغة اليابانية في طوكيو بعد أن درستها في كوريا على يد يايكو تاغوشي، أحد العديد من اليابانيين المختطفين من قبل كوريا الشمالية، قبل أن يتم إرسالها إلى الصين لدراسة اللغة الصينية. ثم سافرت إلى أوروبا في إحدى خطوات التدريب للإعداد للمهمة الكبيرة المقبلة. وخلال كل تلك السنوات كانت رياضة التايكواندو أحد التدريبات الأساسية التي تخضع لها كل يوم بشكل مكثف. كارثة الرحلة 858. في عام 1987 تم إبلاغ هوي بمهمتها من قبل مدير مخابرة بيونغ يانغ شخصيا، وهي تفجير رحلة الخطوط الجوية الكورية KAL 858 من أجل إحداث فوضى ومنع انعقاد دورة الألعاب الأولمبية في سيول. وبحسب هوي فإنها تسلمت أوامر العملية مكتوبة بخط يد كيم جونغ إيل والد كيم جونغ أون الزعيم الحالي لكوريا الشمالية،
وابن مؤسسها كيم إل سونغ. كما قيل لها إن نجحت العملية سيكون بإمكانها العودة والعيش مع عائلتها دون الحاجة للعمل. وبالفعل قبل العملية بأسابيع سافرت الجاسوسة السابقة برفقة عميل آخر عبر أوروبا، وكانا يتظاهران بأنهما سائحان يابانيان. وفي بلغراد كانا على صلة مع وكلاء اثنين آخرين، حيث تسلمت هوي قنبلة موقوتة قاتلة على شكل راديو محمول من طراز باناسونيك، ثم توجهت إلى بغداد لتصعد على متن طائرة كورية جنوبية، ونجحت في النزول من الطائرة خلال توقفها في مطار دبي، تاركة القنبلة في صندوق بخزينة علوية. وبعد ساعات انفجرت الطائرة في أجواء بحر إندامان في محاولة من بيونغيانغ لإفساد الألعاب الأولمبية الصيفية التي أقيمت في سيول عام 1988. وكان على متن الطائرة العشرات من مواطني سيول العاملين في مجال الطاقة بالشرق الأوسط، وهم في طريقهم إلى الوطن لزيارة أسرهم، فلقوا حتفهم جميعا إضافة لطاقم الطائرة. وبعدها حاولت الجاسوسة السابقة العودة بأي طريقة إلى بيونغيانغ عبر رحلات جوية ملتوية، لكنها أوقفت أخيرا في مطار البحرين بعد اشتباه سلطات المطار بها. حينها حاولت هي والعميل الآخر الانتحار بسجائر السيانيد، وفي حين نجح العميل الآخر بقتل نفسه على الفور، لم يتح للجاسوسة هوي الوقت للانتحار، عندما انتشلت الشرطة البحرينية السيجارة من يدها قبل ابتلاع السم. ثم استيقظت هوي لتجد نفسها مقيدة إلى سرير مستشفى. في بداية التحقيقات ادعت هوي أنها من الصين ولها اسم باي تشوي هوي، إلا أن لهجتها باللغة الصينية لم تكن مقنعة قبل أن تضطر للاعتراف بأنها من كوريا الشمالية. حينها تم ترحيلها إلى سيول تحت حراسة مشددة. من الإعدام إلى الغفران. في ديسمبر من عام 1987 كانت شاشات التلفزة تبث لحظة وصول الجاسوسة هوي معتقلة إلى كوريا الجنوبية. حينها نزلت من الطائرة مكبلة ومحاطة من جميع الجهات، مع وضع جهاز على فمها لمنعها من العض على لسانها أو الانتحار. وبحسب هوي فقد كانت على يقين بأنها مقبلة على الموت قريبا، لكنها كانت تخفف عن نفسها بترديد أغاني ثورية تتغنى بقائد كوريا الشمالية. وما هي إلا أسابيع حتى انقلب حال هوي التي رفضت التعاون بداية قبل أن تأخذها سلطات كوريا الجنوبية في جولة بالعاصمة سيول لتشاهد حياة مختلفة عن كوريا الشمالية وعن تلك التي أقنعتها بها مخابرات بيونغيانغ. حينها أيقنت أنها كانت ضحية خدعة وأكاذيب لتبدأ بالتعاون غير المشروط مع المحققين وتدلي بشهادتها حول التفجير في اجتماع مجلس الأمن الدولي. وفي عام 1989 حكم عليها قاض من كوريا الجنوبية بالإعدام. ثم جاءت المفاجأة في العام التالي عندما أصدر الرئيس الكوري الجنوبي السابق روه تاي وو عفوا عن هوي باعتبارها كانت مجرد أداة تم التلاعب بها وبأنها ضحية غسيل دماغ. كما نجت هوي من الغضب الشعبي في سيول عقب مؤتمر صحفي دامع اعتذرت خلاله عن التفجير، ثم ألفت كتابا عن حياتها باسم دموع روحي، وتبرعت بالعائدات لعائلات ضحايا الرحلة 858. أما الآن وهي على أعتاب 60 من عمرها ترتدي هوي نظارة على نحو مستمر وتتميز بشعر قصير، وتعيش كمواطنة كورية جنوبية تحت حماية الشرطة في ضواحي ثالث أكبر مدينة في كوريا الجنوبية
بعد أن تزوجت أحد الوكلاء الذين تعاملوا مع قضيتها وأنجبت منه طفلين، وتداوم على حضور القداس في الكنيسة، وتذهب في رحلات إلى الجبال والمرتفعات بحثا عن السكينة، في محاولة لنسيان تلك الفتاة التي ارتكبت جريمة التفجير يوما. إلا أن وي ما زالت تؤكد أن أرواح قتلى تفجير الطائرة تطاردها حتى اليوم.